سارطه المغرب من طنجه للكويره. كيفاش سارطه زعما؟ المهم نعرفوا شنو كاين دابا. بقاو معنا في الفيديو حتى الاخر ونشوفوا كيفاش سارطه المغرب كامل. السلام عليكم. برنامج مختلف كنقلب عافاك على الكرامة ديالي. خرجت البارح في الليل، قال لي صافي سالينا نتفارقوا، قلت ليه لا عافاك، كنطلب فيه والو. What? هذه واش مراكشيه يمكن؟ بلوكاني. كنعيط له، اللي شاف الكرامة ديالي عافاك يشوف كي دير لي، حيت ما نقدرش نعطيكم. لا لا، هذه السوسيه، السوسيه هذه. اولا برنامج مختلف، كيف نتوما لاباس؟ هذه انا شمالية. كنبقاش خايله على المشاكل، حيت العيل الرواية ديالي tranquille بزاف، ما كيحادينيش، ما كيعصبنيش. مرة قلت علاش لا ما نعملوش شي شوية ديال الدراما، اللي جبر هيدا شي صراحة problème. صرعات. علاش تكذب؟ في ال numéro هذا كيسالي ب 44. 44. ايا وين برنامج مختلف و ça va عليا. ها أنا المراكشية، كنقلب عافاك هذه على مراكشية. حيت البارح مصطفى قال لي ما تخرجيش بالليل، صافي انا درت اللي في راسي، خرجت بالليل. صافي واحد صحاب الحسنات وصلوا لي الاخبار، تنشوف كاكرام اللي شاف الدقة منين بات تجيني، الله يرحم بال والدين، اتصل بيا في هذه النمرة، اجي بيج معايا بداك هواي هواي هواي. اصبع كنمخلي بديتي عملتي هكاك وقولها لي نقضوا هذه الحالة هذه اصبع. ولكن شمن اللهجة هذه؟ نقلب على النضاضر ديالي حطيتهم هكذا فوق الطبيله. يا إما الوزانية شكون طيهم ولا لي؟ الفاسية. نقولها في هذا المخلي البرنامج ديالكم مختلف. قولوا لي هذه في الكومونتيرات شمن اللهجة هذه الاخرانيه، والله ما عرفتها. يلا نشوفكم في الكومونتيرات.